ليه شو؟ ليه شو؟ وين؟ ليه بتزعلي؟ بس يقولوا لك ناصحة انه عادي، ما فيها مين شيء. مش غلط؟ مين قال لك انه بزعل؟ اخر همي، لو بزعل ماني قاعدة عم باكل. Hello. Hi. Hi، كيفكم؟ تمام. فاتحين live. هن متابعة ممكن؟ ايه. فينا هلا عم بس نقعد بقطع. بين على ال live. هلا بعد. طب لحظة، حدا عم يعمل لي ban خيي كبسو. حدا يكتب وردة، حدا يكتب شي. Thank you حمودي. انه ولا؟ انه ولا ولا. على فكرة بتعرفوا انه انا يعني فيني اعمل عمليات تجميل، وفيني اعمل بوتوكس لشفافي، وفيني اعمل jawline، وفيني اعمل نحت، وفيني اعمل شفط، بس انه ما ضل في بنات على طبيعتها. شربل، قوم على غير اوضه كرمال صدى الصوت. يعني صار في كتير كتير بنات عاملين عمليات تجميل وقصص، بس انه انا بعدني على طبيعتي. Bonsoir. ما تعملي شي. Okay، نرجع تقرا. انت حلوة، ميرسي، انتو الحلوين. كوكو، بس زيح شوي هيك عطيني بالضوء. لك عن جد عم بحكي انا، يعني انه عادي فيني اعمل عملية تجميل وصير ملكة جمال. هلا انا هيك ملكة جمال. يا رويح يا رويح يا دب اصلا. طب please فوت كبسو، فوت كبس خيي. عندي ما عم بكبسوا، بدي يروح ال ban. انت ملكة جمال، مسا الورد. ميرسي ميرسي. بدي انا. كانوا 200 من شوي، بس ما بعرف نزلوا. شربل please زيح من الضوء. ليكو بلا عوينات اجمل. كيف ما كنت حلوة. ميرسي، بس عن جد بلا عوينات اجمل. انا وزني ماني ناصحة، وزني 70، يعني منيحة، بس انه طولي هو اللي عمل لي انه انا ناصحة. ليش؟ لانه انا طولي متر وخمسة و متر و57، يعني قزمة. ليش ما بصير متر و60؟ يعني ما بقى فيني اطول شوي؟ كلهم 3 سنتي. يا بجوز بطل فيك تطولي انت. ايه بطل فيني اطول، رحت علي.